شوف، كنامن بواحد المبدا، انا احترم تحترم، فهمتيني؟ كنامن به، هذا هو المبدا ديالي. احترم الفن ديالك واحترم الخدمة ديالك واحترم ثقة الناس اللي داروها فيك، غتكون مزيان. وبالنسبة للموضوع ديال، نرجعوا للموضوع اللي عرفتي شحال من message لقيت الصباح، انا اكثر من 1500 message لقيت الصباح، ما فهمتش. قال لك كنشوفوا شنو الراي ديالك. اول حاجة بعدا، سعيد صناجي خويا وصاحبي وعزيز عليا، ما يعني شي حوايج اللي نفرض هو غلط، احنا نقولوا كاع غلط، هو غلط، يعني ما يمكنش غادي نساهموا باش ننصروا شي حوايج اللي نحاولوا نفرقوا بهم ما بين عائلة كانت كتعيش على البحر، كانوا كيعيشوا حياة هادئة وحياه زوينة، وهو تيموت على دارو، تيموت على ولادو. هادي باش نجيكم من الاخر، تيموت على ولادو وتيموت على الدار ديالو. يعني هو علاش خارج خدام؟ خارج خدام غير على وليداتو، عنده وليدات تبارك الله زوينين وتيقريهم قرايه زوينة وعايش هو عيشه زوينة. اللي نفرض الا غلط، ماشي كاملين غنديروا فيها قاضي وجلاد في نفس الوقت، غادي نقصاو عليها. هو اللي نفرض غلط، راه هو قال لك انا كنعتذر، قال لك هو انا كنعتذر من الجمهور المغربي، لان عارفوا الجمهور المغربي راه جمهور كيسمح. المغاربة راه الطبع ديالهم هو التسامح. الانسان ملي كيجي عندك قدام الدار ديالك وكيقول لك، كيكون مخاصم معك، تيقول لك اسمح لي، راه يعني صافي كيسالي كاع داكشي كامل كيسالي. ولكن ما يبقاوش انسان يشد الفيديو ويبقى يبارطاجي فيه. اشنو الربح ديالك؟ اشنو الربح ديالك؟ فكر لهذوك الوليدات اللي كيقراو في المدرسة، فكر للناس، فكر العائلة، فكر الخوال، وفكر الولاد عمو، فكر الوالدة ديالو، فكر الزوجة ديالو، فكر اختو غادا تخرج الزنقة، فكر مرتو اللي كتعاشر الناس يوميا كيفاش غادي يتعاملوا مع هاد الناس من بعد ما انك انت كتساهم في النشر. فاش ما فهمتش علاش كتنشر في هادشي، علاش كتنشر في هادشي، علاش زعما شنو غتربح دابا كاع، شنو غتربح؟ انا كنوجه النداء لاي واحد كيشد داك الفيديو كيبارطاجيه، شنو غادي تربح؟ شنو غادي تربح؟ شنو غادي تربح؟ ما عندك ما غادي تربح. صناج راه عزيز على الناس، راه بصوتو عزيز على الناس. خلي الافعال بوحدها، حنا كنهضروا عشقو كصوت، راه كيشري سيدي ما كيشريكش واحد كيشري مانكان كيحطها فيها وجه ديال سعيد صناجي تيحطها في الدار، راه تيشري الصوت، كيخدم سيدي في الطوموبيله، تيخدم سيدي في الطوموبيل في الدار، كتجيبوا العرس كيحيي معاك العرس ديالك، تيحيي معاك الفرحة، كيشارك معاك الفرحة في ولادكم، شارك معاكم شحال من مرة الفرحة، كيخلي الناس معيده مع ولادها وهو شاد الطيارة، كيحيي سهرات خارج المغرب، الجالية المغربية، وديما ضاحك، ديما كتشوفيه ضاحك، ديما فرحان، ديما بشوش، زعما ماشي شي ولد معقد ولا شي ولد كينوي الشر لعباد الله ولا فرحان، ولد باب الله كما كنقولوا، ولد باب الله، تزاد في بيئة شعبية. يعني انا من هذا المنبر ما تنسمعش لهذا السيد بعدا اصلا، ولا السيدة اللي كانت باركه تفيلمي هذه كنقول لها زعما هذا الشيء اللي درتي زعما امام الله بعدا ما غنسمحش ليك بعدا. اول حاجة ما غاديش نسمح ليك، اللي نفرض كاع تكون حسابات تكون هذاك الشيء ما تعجبنيش الفكرة، وانا ما كنتمناش انا نتحط في هذاك الموقف اصلا. هو تحط في هذاك الموقف غلط واعتذر للجمهور كامل، اعتذر ليه، كيقول لك انا غلط. واش غادي نقول لك؟ راه الناس كاملين، راه حنا كاملين متحدين، حنا راه علاش غادي نعطيو دابا شي ناس ولاو تيعايرونا حتى حنا. وانا حاط التصويره ديالي، مبوستي التصويره ديالي مع في ال profil ديال الواتساب وفي ال profil ديال هاد la page وفي الفيسبوك ديالي، والناس تتعاير فيا انا، تتقول لي علاش مصور معاه. انت ما عندكش الحق تدخل فيا انا في شي حوايج غنديرهم، انا غندخل فيا تقول لي لا ما تصورش مع هذا ولا ما تصورش مع هذا. فنان مغربي كنتي في واحد في يوم من الايام انك كنتي كتشجعو، كنتي كتفرج فيه، كيدخل داركم بوجه احمر، كيدخل في التلفازه، كيدخل في la radio، كيدخل في سيدي، كيدخل من باب من الباب الكبير. يعني الا نفرض وقع ليه هادشي، حنا ما نكونوش قاسين عليه، حنا باش ما نكونوش قاسين بزاف، نطلبوا ليه هداية، نطلبوا يا ربي تكون هاد الخطوة هادي اللي طرات هادي تكون سبب في التوبة ديالو، سبب انه يعرف راسو راه كان غادي في واحد الطريق اللي ماشي هي هذيك، ويتوب لله ويمشي حتى هو يمشي للعمرة ويصلي ويتوب ويحافظ على ديك العائلة اللي عطاها ربي، انه عطاه واحد النعمة ديال الوليدات زوينين، وعطاه واحد الوليه تبارك الله حمزة الله عمرها دار. يعني شي حوايج علاش غادي نقصاو عليه حتى حنا؟ غادي نوليو حنا لا حقه. ما تصورش مع صنا، ما شغلكش فيا. انا كنقول لك من هاد المنبر هادي، من la page ديالي، ما شغلكش فيا، نتصور مع من ما بغيت، فهمتي؟ سعيد كيبقى صاحبي، ما تعرفش اشنو سعيد، شنو علاقتي مع سعيد. سعيد الا غلط راه راسو، فهمتي؟ غلط راسو، ما غلطش ليا انا. نتوما اللي كتقولوا ان الفنانين كاملين عندكم كاملين ميول واحد. البارح سعد مجرد، اليوم سعيد صناجي. شوف اخويا، شوف، ملي مازال ما خرجتيش من هاد الدنيا هادي، راك مازال ما خرجتيش من العواقب ديالها كاملين، مازال ما عرفتيش اشنو ربي مكتب لك من هنا لقدام، شنو غادي يدوز عليك، واشنو اللي غادي اشنو مخزون لك من هنا لقدام، راه ربي.